يا تبارك السعادة جودي هالليلة معاها، رافقي أم العريس اللي حضرت بنت المعالي، أم طلال العز طلت والضياء يسبق خطاها، كنها بدر تزايد نوره بدرب الليالي، زفات ورد المملكة، زفات ورد المملكة، للتواصل 055 78 92 435. يا تبارك السعادة جودي هالليلة معاها، رافقي أم العريس اللي حضرت بنت المعالي، أم طلال أم طلال أم طلال العز طلت والضياء يسبق خطاها، كنها بدر تزايد نوره بدرب الليالي، استسرت بالحضور ويا هناهم في لفاها، كل يبارك لحضرتها ولها يوقف جلاله، أم طلال الغالية محد وصل لمستواها، بنت عز وطيبها ما يلحقه شك وجدالي، يا تبارك السعادة جودي هالليلة معاها، رافقي أم العريس اللي حضرت بنت المعالي، اسعدوها يا الحبايب واسعدوا الليلة بهناها، أم طلال أخت الرجال الفارقة طيب وجمالي، يا عساها دوم تسعد وتهنى في ظناها، راكان اللي جعل فرحه يستمر بلا زهالي، نسل شيخ كل عليا بالنوامس اعتلاها، نعم في ابو طلال الوافي مدهل الثقالي، يا تبارك السعادة جودي هالليلة معاها، رافقي ام العريس اللي حضرت بنت المعالي، راكان الله يسعده وايامه للفرحه عساها، الكريم اللي جمع طيب وشجاعة واعتدالي، العريس اللي علومه كل ما نطري نباها، ياخذ النعمة الكبير ابن المطالق الرجالي، حوله اخوانه رجال كل ما جاهم تباها، الصقور اللي على الهدات ضارين الفعالي، يا تبارك السعادة جودي هالليلة معاها، رافقي ام العريس اللي حضرت بنت المعالي، والخوات الله عليهم كل تفوق بحالها، كاملة حضور والاخلاق تاج الراس عله، والقبيله شامخة بامجادها وعلي صداها، ال مطير نعم والله ذكرهم على جهالة، يا تبارك السعادة جودي هالليلة معاها، رافقي ام العريس اللي حضرت بنت المعالي، يا تبارك السعادة جودي هالليلة معاها، رافقي ام العريس اللي حضرت بنت المعالي، رافقي ام العريس اللي حضرت بنت المعالي.